بسم الله بسم الله بسم الله الدين مقسم بسم الله بسم الله الله أكبر بسم الله بسم الله بسم الله الدين مقسم بسم الله نطلع بلدنا بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا بسم الله بسم الله نطلع بلدنا بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا بسم الله بسم الله وأذان عمتنا بسم الله بسم الله بحي جهاتنا بسم الله بسم الله وأذان عمتنا بسم الله بسم الله. كنا عندما يسمى السلب وليس السلم مما نراه الآن، ووضحنا معنى كليهما كنا قد وصلنا قبل ما أن نتوقف عن التسجيل، ووعدت أن أكمل فقط ما طلب مني وما هو على كاهلي من عمل لا يعلمه إلا الله، ثم عبادة الصالحين. فرقم 1 في المثلث يشكل السلب، ووضحنا ما هو السلام والسام حتى نعي السلام والسلب. وصلنا إلى ما يسمى المصافحة، أي المصافحة باليد. عندما تصافح اليد تذكر الخاتم، جمع أنبياء بقانون وما كلكم إلا نفس واحد. ولكن أين أنت من هذه النفس؟ أسفل القدم كما السوستة تسيبها تنط في وشك تديك فيها شيء، أم في الركبتين عبر النخاع؟ مثلث نواة ذرة لواقح وهن الرياح الذي هو نواة المجرة الكونية. عندما قال بقانون الصفح المبين الذي لا نرى منه شيئا، لا صفح ولا غير ما نرى سوى الطفح، ليس بزمزم يا حبيبي. حينئذ نعي أنه قال اذهبوا فأنتم الطلقاء، اذهبوا فأنتم الطلقاء، ولكن لها قانون. هذا الذهاب له قانون، وهذه الانطلاقة لها مقاييس لا يتعداها من لا يعي عن العلم شيء، وإلا صار كالأنعام يحمل قانون الحاء حاء، ودخلنا ودانه قلنا له شي يا شيطان. حمار دلعناه قلنا له شي كبرت ودانه. قال شجعوني شيطان ولا ده ايه؟ وعد هذا القانون الأنعام الذي نحن في المسمى في القرآن وما هم إلا أمم أمثالكم.
الذين سبقوا والآتين، ونحن ما بينهما جمع المثلث كوم، مش دوت كوم فيرينيكس. ادي عندما علمت الهيم نواة الحاء الذي يحمل أصفار، لا يعي عن علمها شيء، نرى أن لكل قطيع واحد نواة العشار يعلم 10، فصار لهذا القطاع المكون من 11. ليس من سب وتنبئ يا بقى، كلنا أخوة. سبيت تنبيلت اليومين دول، بكرة تفوق وتروق وتفهم إن أنت نواة الخير، أعمدة ما أعظمها من عمد، ولكنك أنت من تصر أن تلبث مثلث لواقح الرياح، نواة الذرة. ولكننا نراك عمود ممدود قدميه أسفل هذا الظل الذي يشكل حملة يعلو هذين القدمين رأسك، تحمل عرش. نراك عمود كامل مما يسمى نواة العشار، أنجبت ظل ظلول، وأنت من تتحدث بما تراه فيه. أولم ترى شيئا يلفت انتباهك البعيد وقال لك الشمس والقمر بحسبان؟ قمر 30 يوم، الثلاثة مثلث، الصفر نواة الذرة التي أنجبت. فترى هذا الجبل المثلث وذاك الساقية، الهلال الذي يدور حول نفسه بقانون القمر تكامل، وإن شق القمر. تبعت لي بقى ربصه بفتلة مخرومة، تبعته لي بإبرة. احنا بقى نراك الآن أرفع من لواقح رياح ما صنعت، وخرمنا إياك 9 أخرم، وزدناهم بالعشر التي تاب أن تحملها وتقول خرق للعادة. لما لا تريد أن تخترق؟ رأيت شر، اللهم اجعله خير. أم ماذا؟ لأنك سوف ترى بعد ذلك مما رأيت مجسم وأنكرت علمه على الله ونسبته لنفس ذات شخصك يا معالي الفخاخة العلمية. ده انت ما ذكرتش المصطلح لله، معالي الفخامة الإلهية، ذكرتها معالي الفخامة ربصه العلمية. علمت ماذا نراك الآن يا 11 فلق وكلك خير قرآن، جمع قرآنيات، كلمة اسمها محمد. وعندما تعي الميم الدائرة المغلقة نواة المناسك 5 صلوات، الحق حراك كون عظيم. وهناك فرق بين حمار يحمل أصفار وحمار يعي معنى أصفاره إلى أن يرتقي كمدودة تتشرنق وتسير فراشة. حينئذ سوف تعي ماذا يقال. مثلث استفزني، جهبذ العلم. اللي اقول له مثلث نواة الذره لواقع الرياح نواة المجره الكونيه، يقول لي والله ماليش فيه. امال اروح للراجل المزارع البسيط اللي ماسك الفاس عشان معالي سعادتك تاكل، وجيت استلمت له المصايب مسرطنه، سرطنت وسرطنت نفسك واولادك مع مراعاه تورث الفشل. اقول له يا عم الحاج مثلث نواة الذره لواقع الرياح نواة المجره الكونيه، اول حاجه اقول لي ادي مش لعب بايدي. انا استعجب انه مش فاهم، ممكن يخبطني فاس ولا انت عايز تخلص مني يالا ولا ايه؟ تقول لي ماليش فيه. هذا رقم 1 من المثلث، جهبذ العلم الذي قال ليس في هذا المثلث من حاجه، قال يعني هو اكتفى الجعان.
طب إذا اكتفيت فأما بنعمة ربك فحدث. مخبي النانو في الفلنتانو ليه؟ ما تحدث وتقول لي معاك إيه من شهادات. ما هو شهادتك أنت تعلم أنني تركتها في الصف السادس وست رقم أول الأزواج، حال ستكمل مليار وواحد المليار طريقة للإكمال، إلى أن يأتيك قانون تقول للقانون ماذا تحمل من شهادات يا أبو سهادي معلقة على مسمار فاجر فيجرع على الحيطة مش لاقي بها وظيفة، لأنك تعلمت علم ضل وأنت تعيه أنه علم الفاصوليا، وأخذ هو علم الكافيار. فخليك في وادي الفاصوليا إلى أن آتيك بنواة هذه الفاصوليا إلى أن تنجب لك كل ما هو فاصوليا، حتى الكافيار سأنجبه لك بأمر الله من الفاصوليا حتى لا يموت الفقير. إلى أن تعي أنه ميت 60 70 فوق 70 ضف على الله، وبعد ذلك يحيى يحجك أمام الله ويقول لك أين حقي؟ ماذا ستقول له حينئذ؟ لأننا في الوقفة الصغرى الحشر اليسير المؤدي للحشر الغفير. ماذا ستقول له؟ ها لأنك مستني قيامة على كيف؟ ما هي دي قيامة ملموسة تريك اللي ما لا تراه الآن، لأن ما تراه مقياس للي ما لا تراه، وبناء على هذا المقياس المثلث يعمل. تقول بقى ده شغل شياطين، شغل جن، شغل، امال انا ايه؟ ما انا جاي ابليس اقعد مكانه بالعلم، لكن ليس لنا من سلطان على احد سوى ان نقول فقط وإن اقتربت اقتربنا، وإن تهاوت تهاونا، وإن علمت ما يقال من خلال قانون الصفح المبين في وادي الأنعام الآن. نجوب ونتحدث ونأتي من خلال هذا الحديث بعلم متجدد. يا إبليس أفندي، يا من اتهمت هذا العلم الذي له مقياس معارج ومدارك لا ترى منها الشيء، قمر شمس وقمر بحسبان، سأريك إياها بالأحرف والأرقام التي تحج دأنك العيرة. وقلت لك وصيت على مغناطيس ملقاط به جهاز يعمله لك صيني لا يعي من العربية حرف واحد، كما صنع لك حلو سيصنع لك ملقاط يعي عندما تنتف الشعرة أسفلها خلية تنجب إسهال أسهلت لأنك سبب توقفي عن التسجيل. هذا الإسهال من خلال رائحته إن كانت مسك أو زفت مغلي، كلاهما يشمه الجميع بمثلث نواة الذرة لواقح الرياح التي يسكنها فساك يهارر. فقال اذهبوا فأنتم الطلقاء، ولكن كل محترم يحمل أسفار يعطيها لهذه العشار، واستأمنك يا هذا الإبليس على هذه العشار، على هذه النواة. نسيت أن الله يراك، لأنه هو الأول والآخر. 11 ال 12 اللي هيقفل عليك أين المفر؟ من هو؟ وما أعلاه وما أسفله إلا هو البادي والناهي، وكل إليه عارج راجعون، ودارك أيضا بعدما أن يعرج ويرى ويحرم. أرجع لا خلاص، كنت في نواة الكنز أم الأزواج ولم تقتني شيئا، أتيت مفلس بلا أصفار، أعطاك 10 نواة الحسنة تكون أنت خارق لهما بالخير، اخترقت
بأخلاق إبليس التي لا تؤتمن، التي تنجب الشيطان والعفريت والجان. واعلم نواة الملوخية. رأينا أنه 11 فلق سب وتنبل، أقصد سبتمبر، جيت أغلط نسيت إنك أخويا، نسيت أننا نفس واحدة قد ما تغيرت ألواننا، الصيني ياباني هندي سيخي ميخي بيخي هيلوغريفي. أنسيت أن أمك مصر التي أنجبتك، التي تريد أن تعقرها الآن. من عقر أمه لا خير فيه ولا في أمه التي أنجبت، وإلا كانت أحسنت مأكله ولا تسرطنه له من خلال ما أنجبت من مسرطنين. وجب أن نتوب، لأننا أنا من سرطن وأنا من تسرطن. فكلاهما الزوجين الخير والشر أنا لهما نواة، هذا أمر الله، لأنه هلال ميقات شهر رمضان التي أنزل فيه هذا القرآن الذي يشكل لنا معارج ومدارك، وخلق منه أنفس لا تعي قدرها يمينك التي استلمت في يوم هذه الوقفة الصورة 79، وبعد ذلك الكبرى. ماذا فعلت في الصورة حتى ترى الكبرى وتتقسم فيها؟ ده من حضر القسم من لا يعلم سيأتيه لوقح رياح القسمة. أنت يا من علمت وتقول ماليش فيه، والتاني يقول لك هو الجدع ده بيقول ايه، والجحش التالت يقول لك هو يعني ايه المثلث ده. انا هسحلك يا مسحول بمقياس وميقات مبين ومعلوم قائم على مثلث 60 70 فوق 70، وألقاك كما قالت ستنا أم كلثوم: أغدا ألقاك؟ نعم، إن رأيت اليوم ستراني غدا، وإن لم ترى فعليك أن تعلم حتى تنير البصيرة وتتأكد أن حينئذ سوف ترى. حشرت نعم أعمى، ولكن تدبرت حتى تبصر لترى. من يقول لك أين الخير وأين بلاء الشر؟ فوجدنا أن الأنعام وعت ما يقال، لأن ما يقال التراب ولواقح الرياح وساكنه يعو ما يقال من أشرف وسيد الخلق الذي يجسد لنا نواة علمه الخالق سبحانه وتعالى، وخير خليفة صارت الأنعام من خلال هذا القانون الذي نراه الآن. ما هو وادي الخراف وادي النعاج بقت، ما هي سود بقت وادي نعاج وبهايم. الأسد لازم يميل، لازم يسمح للقطيع أن يرعى كيفما شاء حتى يؤجره الله ويتوب. ملك الغابة عندما يرتقي في السن يترك أهله حتى لا يكون عليهم ويذهب إلى الجحيم إلى الخير، لأنه وعى ما يقال من سيد من خلق سيدنا محمد بن عبد الله عليهم جميعا الصلاة والسلام، لأنه نواة كل هذه الأنبياء بقانون: وما كلكم إلا نفس واحدة. إلى أين أنت ذاهبة أيتها النفس في هذا الطريق الطويلة، الطريق الذكر الطويلة الأنثى التي انشقت منه؟ وعى أن تريها الطريق لا تريك هي الطريق.
امال انت بتاخدها اكبر منها ليه سنا؟ لانك القبطان يا من لا تعرف سوى الجهل، وكان لك مقياس ابليس التي انجبته، وانجب لنا شياطين ويأجوج ومأجوج نسلهم الذين يضربون الناس في كل مكان، صحرا كان او بستان، اصابوا الحجر وفواكه الرمان. يا جحش، ولا تكتمل بعد حمار، يعني معنى أصفاره التي ترتقي. فقال اذهبوا فأنتم الطلقاء. فأتى كل قطيع، بما أن الأرض بتتكلم عربي وخلناها سيدنا عليه السلام، الرجل اللا مبصر الأعمى سيدنا السيد مكاوي، فلا بد أن تعي أنهم رسل العلم ورسل الطرب ورسل الجديد ورسل ما يقال ورسل من يهدي إلى ما يسمى الصراط الذي لا نرى منه شيء ونبحث عنه ونحن بداخله وفي وسطيته. فقال اذهبوا فأنتم الطلقاء، وعينا أن هذا الطليق المسمى ببشر من نطق علما نواة هذه العشار، فأنجبت ما علمهم إياه، أنجبت خليفته إبليس الذي ينجب الشياطين والعفاريت والجان، عبدة الجن الجني المسمين الآن يأجوج ومأجوج، الذين أكلوا الأخضر واليابس وجاروا على الحجر كمان، ولنا العراق وباكستان وسوريا وما يحصل في كل دول العالم، لأنها قاصعة وستقلب على الساحر الذي أتى بضلال مبين نعلمه من الله، ونحن له بالمرصاد بالعلم الذي يخزيه ويخزيه أمام الله وعباده العالمين. يا ابو سهاد معاه من سهاده، امال الاختام اللي جايبها على قفاك من سهادات تعلمها ايه؟ ما انت شويه الكاريزما هلا نحسن منك ومن امك، كاريزما علميه. سيبك من السنان المسوسه و60 70 فوق ال70 ميت، وبعد ذلك نرى بعض من نور. أأنت من نور أم مدنس بالدنس؟ ولم تكن لك الحسنة التي تشكل الشكل الأسود مقياس حسنة واحدة، أم العشار التي أنجبت. أولم تكن لك الحسنة التي خلقها لك الله سبحانه وتعالى في جسدك مقياس؟ يا من تضحك على مصطلح حسنة، ما أنا قلت لك هنتفها لك بملقاط يعي من خلال عبر خلاياك إن كنت مصري أصلي ولا تايوان، مع العلم أنك تعي من الله أنني أعي من الله إني أعيك إن كنت إيجيبشن ليميتد بيحلق دقنه كل يوم عشان في الجيش جنتل، ولا تايوان راجل ماشي تتقصر. ده أنا هقصعك بالعلم القائم على أدب وأخلاق ومعادلات علمية تشكل مناظرات قائمة عبر لواقح الرياح التي أنت أتيت بهابل لها ونيل سات وفايل سات لما فلس وسات، قصدي مات. علمتم معنى نيل سات يعني فعل ماضي، وعرب سات يعني راحت عليهم. خلينا احنا في الملوخلوخ. اغرز يا معلم، جنات تجري من تحتها الأنهار يقول له ذاك خالدين فيها أبدا. يا أخي تعلم من الأعمى الذي وهبه الله سبحانه وتعالى علم البصيرة يكون لك مقياس. فكان لنا السيد مكاوي، سيد السيد مكاوي
قال لك الأرض بتتكلم عربي، فعندما علمت الأرض بما يقال فما بالك الأنعام التي هي أمم أمثالنا، صار لكل حمل وبعير وكلب وأسد قطيع له مقياس يتسبقه، لا يسوقه إلى الهلاك بل إلى الخير. ونحن بني آزر نسوق بعضنا إلى الضلال من نطقهم الله حتى نكون أهل الحق، من ينطق بالحق. يرانا الحمار ينحى، الجاعز ما شاف إبليس مجسد في شخص بني كلب لا يعي مقدار نفسه أنه إبليس ويتوب، ويكون له الحمار مقياس عندما يراه يقول ويهور. عشان بعد كده الحمار لما يسمعني ما عادش يهر تاني. لكن انا لما بسمع الجدع ده والله الواحد بيهر. ليه؟ اصله بيقول كلام كده ما بقاش متوقعه، بيفاجئنا بيه، ما احناش فاهمين ايه ده. لا ده انا هفهمك واعلمك ان ما ينجبه جسدك من عرق يشكل لك مسك، وجب ان يكون رائحة السعادة والفرحة التي امتلكتها من خلال ما يقال لك من مقاييس تورثها لأهلك الذي جمعها المثلث. الذي أوصانا إياه، عليك بمثلث سباحة ورماية وركوب خيل. تسيب ومثلث تاني من ربك ما دينك من رجل زباع السفير، ومثلث ثالث تترك علم يليه صدقة ولد صالح. هذه ليست بمثلثات ثلاث، ونسبح 33 حتى نعي أن المسلمة اليهودية المسيحية أخوة حق، نواة عشار الحق، الحسنة ب10، 3 في 10 ب30، زائد ذات نفس أساس أم النواة الذي أنجبها هذا المثلث، وإن شقت منه تساوي 33 حباية، ونراها فرطت وفرطها لنا الله سبحانه وتعالى حتى تكون لنا مقياس. حبة الأرض، حبة الشمس، حبة القمر، حبة النجم، حبة تقول لي مش محتاج، ماليش فيه. تقول لك بقول هو الجدع ده بيقول ايه؟ تقول بيقول اسهال. ده انت مثلث خربان، وكل مثلث خربان في مزبلة التاريخ هنا، لأن أنا في مستنقع مزبلة التاريخ. وإن لم تصدق فصدق، وصدق أو لا تصدق، ده برنامج يعني. فصار كل قطيع له واحد يعلمه. أذهب إلى الأسود في البرية أو الكلاب أو الضباع وقال لهم كل واحد يعلم 10؟ لا، ده سمعوا عبر لواقع الريح بقانون يساري الجبل. قولوا مالكش دعوة، علينا الإيصال. الكيفية أي الحركة قائمة على ذات هذا العمود الممدود الذي ينجب أعمدة لا تعي عن علم عمودها شيء ولا بعد شيء، علها أن تكون له مقياس. فالواحد ما اتقاش الله في 10 أنجب من سب وتنبل، ولم يرى 13. 3 مفتاح. إذا كان غير قادر أن يحمل رقم 10 المكمل ل9 مصائب حملهم، واللي معاك شهادة إيه يا جحش؟ شهادة إيه يا أبو شهادة؟ ده أنا من يعطي لشهادتك مثلث بمقدار علم هذه الشهادة، وأنا فقط ومن معي الذين اصطفاهم الله من يشغلك ويشغل أهلك. يا أبو 3 جنيه ربا وخسرانة
سأريك 11 كيف تنجب نواة العشار إلى أن تصل 13 مفتاح، الثلاثة مفتاح لنواة هذه العشار التي تشكل لنا كنز وهي الأرض. ابدأ ب10 حسنات، بعد ذلك المئوية 99 81 و18 عليك أن ترى الألفي. ألف عديت منه إزاي تقول صدق الله العظيم؟ علمت علم الأرض والقمر والشمس والنجم جمع نجوم حتى تعبر من هذا الألف وعلمه الذي يشكل بداية اللانهاية لهذا الألف من علم، يختص هذا الألف كألفية منتصبة في عمود منتصب علشان تدخل على اللام الميم المهمة. باقي هذا المثلث ده كمان مش مثلث، ألف لام ميم ولا إيه؟ لا، ما هو يوجد لدينا فصيلة لا تريد بغير هذا الأسلوب بديل، ولا تفهم ولا تعي معنى العلم إلا من خلال هذا الأسلوب الذي يشكل لهم خير أسلوب، يسلبهم علمهم ويقول لهم لم تتعلموا شيء. يا بتاع الشهادات، هو معاه إيه شهادات؟ قانون تقول ماذا يحمل من يكفيك إياه أنه قانون. يا من لا يكفيك حتى ذات نفسك التي اخترتها وبترت الأمة لم تكفيك، فسيكفيك الله من خلال ما يقال الآن وأبناؤك بالديمومة لأنها وارثة المثلث، لأنك الجن والعفريت والإبليس التي تجسد في شاخص بشكل حمار ورائعته ظل قصد مسلة مصرية فرعونية في ليس في يا بقى في ودانه عشان أنضفها له من 9 أخرام 9 أصفار. أقول لك 10 تكامل النواة تقول خارق للعادة، مظبوط 13 امتى؟ قلت لي ماليش فيه. لديك هذا العلم الذي هو علم قانون الأحرف وما أدراك ما الأحرف، والأرقام وما أدراك بهذه الأصفار، الأحرف التي تشكل أسماء الأموات الذين هم في تابوت 60 70 فوق 70 وبعد ذلك يحيوا. وقال الله سبحانه وتعالى يخلق الحي من الميت والميت من الحي. نواة هما الأم عندما يعطيها الله طولة العمر وتفارق الحياة وتذهب إلى الجنات العلى تسمى مفارقة، فراق الموت اللا رؤيا بعده، وتنجب جنين يحيا ويستنشق الهواء حتى يكون لنا ملموس علينا أن نعي من أحياهم الله ويرزقهم كما يرزقنا في السماء، التي تمطر علينا فضلهم الذي زاد عليهم من فضله. كفت ووفت وكانت لنا خير مقياس، ولكنك أنت يا من تأبى يا بتاع الشهادات علمت أنني أكملت بعد الصف السادس علمك المدنس وكشفتك وفقستك ورشأتك مسلة في قفاك، تفضل حمار طول عمرك يراك الأمة ترك الأمة ويراك التاريخ الذي أنجبها. هنا نرى ما يسمى المصافحة، نواة الصفح المبين. رأيت أنت ذات شخصك ساحب هذا القطع هذه الأمة إلى أين؟ وما نوعك؟ أسد أم من وادي الخراف والنعاج؟ بلاش برج الحمل عيب. ما هو في وادي الهيب
ولكنني أخذت برج الحمل لمقياس ما معنى حمل وما معنى هلال رمضان. هلال ابن هذا الشهر خير شهر أنجب فيه الله سبحانه وتعالى القرآن، ونحن كلنا أبناء وأهلته وهو أبانا رمضان. الرقص انهي بالنون نواه العلم. الهيه عندما ترى الدائرة المغلقة أين المفر مهبط مطار معالي سعادتك يتوسطها الاتش. الحم بينهما كما بنى سد بين الصدفين، نحن نبني السد يوصل بينهما حتى يريا بعضهما البعض ويتصالحا. في يوم أتى لنا التصالح وتصالحت الأنعام ومشت وحافظت على مثلثها، وكانت خير من تقود قطيعها من الأسد حتى الكلب. وشوف بني آزر، بني آدم، بني كعب ماذا فعل بذات صخصة. علمت معنى الصفح 5 زائد 5 تشكل 10. هذه العشر تشكل نواة العشار بينهما 81 و18 تديك 99. وأنت خليفة أدي الماء ومن هو مقابلك مئوي واحد يبقى مئوية أنجبت. وعندما يكون كلاهما مئويتان يساوية 202. يسعى أتاك العلم يسعى عبر لواقح الرياح ويأتيك من أسفلك. شو تقول يعني المثلث؟ مثلث مقياس ابتلع ما خلقه الله سبحانه وتعالى ويقول لما رأى الشيء هل من مزيد، إلى أن نرى من انشقت من ضلعه التي تشكل لنا الدنيا لأنه الدهر، وذاك الدنيا تشكل لنا الأمة. الطريق وطويلة مقياس. أقولوا هايف مش تجيب أخبار الطقس لأن في جو عصيب لا يعلمه إلا الله. مستكشفين الطقس بهايف. ركز. رأينا السلام ومن ألقى السلب ومن ألقى السلام كلاهما لهما مقياس، هذا دال وذاك ضال، وما بينهما المثلث الذي يعي ما هذا وذاك. تقول لي يعني ايه المثلث؟ ما هو نزل فكر عندك مثلث، لا عندك لا مثلث ولا مر، قال لك وان لبخك وجري. ده ما يسمى المصافحة نواة العشار. علمت ما أنجبت عهد الله. أتعاهدتم على فرك الأمة يا أهل العلم وليس الحكم، لأن من يسير الحكم هم أهل العلم لأنهم لهم من الله هدى. رضم أم أبم بم بم يومين وطرقة. أين ذهبت منك الديمومة بالحق؟ لأن الضلالة أحياها الله الأمة ورأت من خلال ما قيل من مثلث في عالم المثلث شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام، قناة الطارق، من يطرق بالعلم. هلال رمضان عبد الجبار، لأن عبد الحليم
ما كلتش عيش لا تؤتي معكم لا تجزي معك نفع بقانون معكم. يا من تجسدتم في مثلث قال لا ماليش فيه، والثاني يقول هو جدع ده بيقول ايه، والثالث يقول لي هو يعني إيه، بكل برود وبكل سماجة ورخامة